كده اليوم هيخلص من غير ما نعرف فيه ايه يا عم شوكت. تحب اسيبكم لوحدكم يا عم شوكت؟ لا يا هالة، انت وجودك مهم جدا. يا عم شوكت، ما انت داخل علينا بورد وعلبة شوكولاتة، انت جاي تتقدم لهالة حاجة زي كده. طيب الف مبروك يا عم شوكت على خيرة الله. والله انا شكلي ابتديت افهم يا شريف. شوف يا أنكل، الراجل ابتدى يخرف ويكلم ناس مش موجودين. لا أنا بكلمك أنت يا شريف. ما تخلص بقى يا عم شوكت وقول لي ايه الموضوع المهم اللي جاي تتكلم فيه. هو صاحب البيت رفض طلباتنا؟ لا، هو مسافر كام يوم ولما يرجع هقعد معاه. أنا جاي عشان حاجة تانية خالص. والله يا عم شوكت شكلك بتمشي وانت نايم وعايز نعالجك. أنا جاي أطلب إيد حماتك زينات هانم. ربنا يجعلها آخر الأحزان. والله يا بنتي العمارة بتاعتكم دي ولا كوكب العجايب. طب ايه رأيك ان انا موافقة؟ طب والعروسة رأيها ايه؟ انا عارفة انها هتوافق، اصلا مفيش في الدنيا احلى من الونس، وعم شوكت طيبه زي السكر. طب يا ستي ألف مبروك للعرسان. قوليلي بقى، انتي مبسوطة ان شريف صالحك؟ طبعا مبسوطة، انا حسيت في عينيه باحساس اول مرة اخد بالي منه. يا سيدي احكيلي، حسيتي بايه؟ شريف مش بس حنين، شريف جواه إنسانية تكفي الدنيا كلها. هو كان بس محتاج نعدله البوصلة شوية. يا حبيبتي ربنا يسعدكم يا هالة. صحيح، قوليلي انت عملت ايه في موضوع العريس اللي كان متقدم لك ده؟ اللقطة ده خلاص خلصت منه. طب كويس. فضلت عنده واعترض على كلامه لحد ما طفش. طب والله جدع، ما هو اللي زي ده مش هيرضى ابدا يرتبط بست شخصيتها قوية. بيخافوا يا بنتي، بيخافوا لضعفهم يبان وينكشفوا. الحمد لله، هم ونزاح. طمنيني انتي بس عليكي، جاهزة؟ حفلة المسابقة كمان يومين والوزير هيحضر بنفسه. ما تخافيش على الولاد، انا واثقة انهم هيكسبوا. شريف انا متوتر، انا مش عارف ليه سمعت كلامك وجيت معاك هنا. يا عم تعالى بس ما تخافش، هو هيعضك. صباح الخير يا حازم. صباح النور يا دكتور شريف. انا جايب لك معايا مفاجأة يا حازم، مفاجأة. اعرفك، ده الاستاذ منير، كاتب وسيناريست. اهلا وسهلا يا استاذ منير. اهلا بيك يا حازم، فرصه سعيده طبعا. طيب اسيبكم انا بقى مع بعض؟ ما تخليك معانا يا شريف. لا عشان تتكلموا براحتكم. انا بس مش فاهم حاجه يا دكتور شريف. مش انت قلت لي نفسك تفضل موجود حتى بعد الموت؟ اهو منير ده بقى اللي هيخليك تفضل عايش، حياه مش هتنتهي ابدا. ازيك يا استاذه امل؟ يحيى، انت مش كنت خدت دينا وروحت؟ هي مستنياني في العربيه. انا رجعت بس علشان خير يا يحيى؟ يعني كنت عايز اقول لحضرتك على حاجه مهمه. في ايه؟ انت عارفه دينا بتحبك قد ايه، صح؟ وانا كمان بحبها قوي يا يحيى. انا بصراحه مش عارف اقول ايه ولا ابدا منين، بس في ايه يا يحيى؟ قلقتني. لا مفيش حاجه تقلق، بالعكس. امال مالك متوتر كده ليه؟ والحقيقه انا بصي، هو ايه؟ تتجوزيني يا امل؟ ليه حابس نفسك في الأم اخرج للدنيا وبص لها وبلاش تفضل سكتم بكتم، وحياتك بإيديك اعدلها، افرد وشك واضحك للناس، خد لك من الفرحة مكان ومقاس، عايش الدنيا بحلوة ومرة، هو انت اسمك عايش وخلاص. شفت الفستان يجنن عليا ازاي يا سحس؟ تحفة يا حبيبتي، تاخدي العقل. اول ما الاتيليه نفذه بعتهولي، هو ده اللي هحضر بيه اول عرض للشغل بتاعي. هبقى حلوة يا حسين؟ حلوة بس ده انت هتبقي احلى من كل الموديلز. انا مبسوطة قوي قوي قوي. طب هتتبسطي اكتر لما تعرفي ان عندي خبر يفرحك اكتر. ايه قول بسرعة قول. انا حجزت عند اكبر مركز خصوبة في مصر، والدكتور اللي هنتابع معاه شاطر جدا ومحقق نتائج هايلة. بجد والنبي يا حسين؟
بس أنا خايفة نفشل زي المرات اللي قبل كده. لا ما تخافيش، المرة دي خير يا حبيبتي إن شاء الله. أنا عرضت عليه التحاليل بتاعتنا وقال إن أنسب حاجة نعملها هي التلقيح المجهري. وده هيجيب نتيجة؟ يا حبيبتي بقولك دكتور هايل وكل حالاته نجحت. بس دي حاجة هتحتاج فلوس كتيرة قوي قوي. حبيبتي مش أنا قلتلك إن داخل مشروع جديد بفلوس الكافيه؟ أهو ده بقى أهم مشروع في حياتنا. أنت أهم حاجة في حياتي يا حسين. حكايتك دي غريبة قوي يا حازم. الحياة فيها اللي أغرب من الخيال بكتير يا أستاذ منير. بس تعرف أكتر حاجة مستغربها هي إنك مدرك لمرضك تماما. ده حقيقي، وأتمنى إن ده يساعدني في العلاج. أنت قدها وأنا متأكد إنك هتخف. أنا مبسوط قوي إني اتكلمت معاك وإني حكيت لك عن حاجات عمري ما حكيتها لحد. بصراحة كده أنا كنت قلقان قبل ما أقابلك، بس أنا النهاردة كسبت صديق وصديق عزيز كمان. أنا كمان كسبت صديق يا منير. ما قلتليش هتسمي الحكاية إيه؟ وهتكتبها فيلم ولا رواية؟ هكتبها رواية وهسميها هابيك. هابيك؟ هابيك يعني 1-1 بالفارسي، الرقم 1 متكرر مرتين. تصدق اسم حلو قوي. الناس هنا بتستخدم الأرقام دي في الطاولة والدومنة من غير ما تعرف إنها فارسي. اليك والدو والشيش والبيش كل دول يعني. أنا هستنى أقراها. ودلوقتي بس فهمت قصد الدكتور شريف لما قال لي إنك هتخليني عايش حتى بعد ما أموت. ها يا ماما قلتي ايه؟ يا هلا معقول اعمل كده وانا في السن ده؟ الناس تقول عليا ايه بس؟ عايزه رأي يا حماتي؟ سيبك من كلام الناس، اعملي الحاجه اللي تخليكي مبسوطه. والله ما انا عارفه اقول ايه بس. تقولي موافقة؟ ده عم شوكت ده حتة سكرة. ما خلاص بقى يا حماتي، وبعدين يعني ما احنا عارفين ان في جو على الفيسبوك ده، انا وهلا ما عملناهاش يا شيخ. اهو ابتدينا. شفتي جوزك يا هلا؟ يا حبيبتي ده شريف بيهزر معاكي. وهتبقي جنبنا بدل ما انت تعبه نفسك رايحه جايه. طب اللي تشوفوه بقى يا ولاد. يا حبيبتي يا زوزو يا قمر انت. اسمعي اما اقول لك يا حماتي، انا راجل جد، مفيش خروجات ولا تليفونات الا بعد الامور ما تبقى رسمي. انا ما عنديش الكلام ده.